بعد ما عرفنا صديق ايس القديم اللي كانت بتحبه وبيكون اسمه جين، بيكون رجع تاني بيطلب المساعده منها لطرد روح شريره من بيته، وهي فضلت في عقله. وبيروحوا البيت وبتلاقي ايس ينابيع ساخنه وتقول لهم انا هروح اقضي وقت مع نفسي. ويفضل جين يلعب مع كارون وبنشوف ايس بتستمتع بوقتها، ولكن بيجي شويه ناس وبيهجموا على ايسي. وبيكون جين وكارون بيشوفوا البيت ولكن بيسمعوا حاجه، ويكسر جين الحيطه ويلاقي علامات ارواح. ترى اللي هيحصل، وهل يا ترى هتقدر ايسي تهرب منهم ولا هيقدروا يفكوا هذه اللعنه ام لا؟ ومن هم هؤلاء الناس الاشرار؟ ما ننسوش تصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وتعالوا بينا نكمل باقي الحكايه. بنشوف الناس هجموا على ايسي وكانت هتتخنق، ولكن يقع التمثال عليه وتنفجر الماسوره ويقع المبنى عليهم وتهرب منهم، لكن بيمسكها واحد ولكن بيقع باقي المبنى عليه. وبيكون المنظر جميل جدا، وبنشوف العجوزه قاعده ومبسوطه وتقول لها انت بتعملي ايه هنا؟ انت جيت هنا ازاي؟ وبنشوف كانت بتتصنت عليهم، وراحت الخبيثه استخبت جوه الشنطه وتقول لها هنعمل ايه دلوقتي؟ وتقول لها مالناش دعوه، احنا ما عملناش حاجه. وبيجي ناس بيجروا ورا التانيين ويهربوا منهم. وتفضل ايسي تتجول في الشوارع وتقول لها ايه رايك في البيت دوت؟ وتقول لها البيت ده غريب، ده امتص العديد من دماء البشر. بيكون جن وكانوا مش عارفين يتصرفوا ويستنوا لما تيجي ايسي، وحد بيخبط عليهم ولكن بيكونوا ناس غريبه. ايه حكايه الناس ديت؟ وبيقعدوا معاهم ونعرف ان هم صحاب البيت، خلين جن يقعد بالمجان علشان ابوه وامه في المستشفى. لازم يكون جن ودود معاهم، ولا طبعا من شكلهم ده يموتوه. وتقول له مين دوت؟ اياك تكون جبت وسيط روحي. ده وش وسيط روحي؟ ده صاحبي مش اكتر. البيت ده مفيهوش اشباح، ولو كسبت علينا مش هيحصل لك خير، احنا مش بنحب الناس الكدابه. وتقول له انا معايا رخصه صيد، يعني ممكن اصطاد حيوان ولا شخص قدامي واضرب النار بالغلط. يقول لها جيني رفع السلاح على الناس جريمه وهتقعي في مشكله مع الشرطه. لكن بيجي واحد من الشرطه وينصدم من المنظر، لكن بيكون معاهم. وتكون الناس رجعت تاني وتقول لهم انتوا كنتوا فين؟ ولكن مفيش حد بيتكلم. وبيجي واحد وبيسلم على جن وبيقول له مين دوت؟ يقول له ده اعز اصحابي. وبيقول له طالما هو اعز اصحابك يبقى جن بيحب انهي فريق؟ ويقول له طالما انت اعز اصحابه المفروض تكون عارف او يكون متعرف عليك من قريب. ويقول له على اللاعب المفضل ليه وبينجح في الاخر. وتقول الست دي البنت اللي كانت معاك هترجع امتى؟ يقول لها بنت مين؟ انا ما اعرفش حد. وبيتكلموا هما كمان ويقولوا احنا قابلنا بنت في الينابيع. وتقول له انت كدبت علينا، انت فعلت فعلتك يا جن. وبتكون ايسي وصلت منظره شينكو عشان تعرف حقيقه هذه القريه، وتقابل واحد بيعمل حاجه غريبه واتقطعوا. يقول لها انا كنت عاوز ابقى يوتيوبر، ولكن تعالي ادخلي. وتقابل تعبان ومفروض هو تسو شينيكو. ومنذ قديم الزمان هذه القريه كانت تعبد الافاعي العملاقه التي تعيش في البركان. وعندما تقوى هذه التعابين يقوم البركان بالثوران، وكانت القريه بتقدم طفل كقربان لاشباع جوع الافعى. فعل ذلك لمده 200 سنه منع البركان من الثوران ومنح لنا بركه ينابيع. وتقرر ايسي ترجع البيت وتوصل وتدخل البيت، ولكن تلاقي العيال مضروبين. اخيرا وصلتي، حان وقت اللعب. لكن بدون سابق انذار بتهجم ايسي على واحد منهم، تستخدم قدرتها وتضرب التاني وبيهجم عليها، ولكن تتفادى ضربته وتلزقه في الحيطه. وبيهجم التاني عليها، لكن تستخدم قدرتها وتصد الضربه وتضربه وتديله واحده تجيب اجله. وبيجي واحد تاني ويمسكها ويضربها، لكن تطلع العجوز وتزعق في وشه يا ابني البرده، انا كنت نايمه، انت بتصحيني ليه؟ ده انا هقتلك. وتقول لها ايسي تعالي ساعديني شويه. وتقول لها لا، هم مين دول اصلا؟ ده انا اللي عاوز اعرف. وبتهجم عليها العجوز وكانت سريعه جدا. يا نهار اسود، دي مالها العجوزه دي مجنونه. وتحاول ايسي تصد ضرباتها، ولكن هي سريعه وتحاول تضربها، لكن تتفادى ضربتها وتهجم عليها وتضربها وتلزقها في الحيطه. تدخل مكان اللعنه وتقول لها ايه المكان دوت؟ البيت دي مش وسيط روحي، هي جت هنا علشان تدمر القريه، العيله بتاعتنا حمت هذه القريه منذ 200 سنه. لولا العيله ديت لكانت القريه اتدمرت. المكان ده حيث يوجد المذبح، حيث تقدم القرابين البشريه. مع مرور العصور يبدا يتغير شكل المذبح حتى وصل للشكل دوت. ما كانش عندنا ارواح كافيه، ولكن انتوا جيتوا. وكانت ايسي بتتسحب تحت، وكده بدا التعبان يجوع وتحاول تخرج، ولكن يرجعوها تاني تطلب المساعده. وبيجي جن وكارون ويحاولوا ينقذوها، ولكن يقعوا كلهم في الحفره. فبيكون مكان غريب وفي قريه تحت، وكان جن بيطلب المساعده وكان هيقع، لكن ما يقدرش يتحمل ويقع. وتحاول ايسي تساعده ولكن ما تلحقش، ولكن يقع على حاجه غريبه، ولكن الحاجه دي بتتحرك وبيطلع افعى عملاقه. وبيتقرروا نتعرف عليها. بتكون دودة عملاقه اكله للبشر بتعيش في الصحراء. ويبداوا الاغبياء دول يعملوا طقوس غريبه. يلا كل العيال ديت. وتقول لها ايسي يلا يا عجوز يا بارده، دي بتعبدي دوده وتاكلهم. وبيهربوا منها ويستخبوا في احد البيوت، ولكن بتحصل لهم حاجه غريبه وتحاول كارون وبيهجم على جن. وتخلص الحلقه على كده. يا ترى اللي هيحصل؟ وهل يا ترى هيقدروا يهزموا هذه الدوده العملاقه ام لا؟ ما ننساش الاشتراك في القناه واللايك الجميل على الفيديو.